يحيى، مرحبا بك. يظهر لي c'est important كونه النادي الافريقي يبدا ال saison بانتصار، ولو انه la victoire ما كانتش سهلة اليوم ضد القناوي. الحمد لله رب العالمين. الحاجة المهمة هي 3 points. المنافس زاد كان مش ساهل. الحمد لله يا ربي 3 points. يحيى، عندك مده تستنى في الفرصة نتاعك في النادي الافريقي، اليوم دخلت deuxième mi-temps ما قصرتش. هذيك هي البلاصة في النادي الافريقي، مش سهله. الخدمة والصبر يجي كل شيء ان شاء الله. الماتش الجاي باش يكون ضد l'Étoile زاده، ça va pas être facile. شنو الحاجات اللي يمكن ينجم يراجع فيها روحه شوية النادي الافريقي قبل الماتش الجاي؟ احنا كل ماتش ونعطيوه الاهمية نتاعو، كل ماتش والتحضيرات نتاعو، بقدره ربي فما كان الخير. اكتشف برشا مواهب وبرشا ولاد صغار، يعطي الفرصة للناس الكل، والاجدر هو اللي يبقى في ال terrain. جماهير النادي الافريقي ما شاء الله اليوم حاجة من وراء العقل. الحمد لله، وبقدره ربي نفرحوا جمهورنا بقدره ربي. بيع الحمد لله، ساعة 3 points كهو. ال championnat ما تنجم تبدا كان victoire، تخلينا نقعدوا ديما في ال course، نقعدوا مستحفظين، نحاولوا نخدموا على رواحنا باش يكثر ال rythme. هاك شفت من الاول معناتها عملنا entame باهي، ما ماركيناش، الله غالب. deuxième mi-temps فقنا بالقدا معناتها وماركينا بونتو، عرفنا نجاريو من بعد الماتش واستحفظنا على النتيجه. المهم هذا 3 points تخلينا معناتها نخدموا برشا حاجات، مازلنا عندنا برشا تصليح، وان شاء الله ربي يوفقنا ان شاء الله في مشوار البطولة ان شاء الله. بالقدا مع الاطار الفني، مع سي فوزي، وكنا معناتها كيما قلت انت اليوم agressifs، كنا في كل كوره، ربحنا les duels الكل. صحيح بتاع معناتها البونتو، اما ورينا معناتها قوة شخصية نتاع groupe، ورينا groupe اليوم والحمد لله. معناتها بالخدمه، مازال كيما قلت لك مازال عندنا برشا خدمه، ان شاء الله نصلحوا ان شاء الله في معناتها بالطبيعة معناتها كيما قلت سخانه برشا. Bien sûr كي يوخروا الماتش يولي rythme اكثر، و ان شاء الله معناتها كيما نقول ان شاء الله هذا القرار يهبط، bien sûr حاجة ترتحنا، وان شاء الله ربي معنا ان شاء الله.